هذا أوقح وأهبط محتوى بيشوفوه الأطفال بظن على ما أتوقع. يعني بتمنى الكل يشوف الفيديو ويسمع كلامه ويفكر بتأثيره للأطفال يعني، وشو راح يفكروا يعني. مثلا مثل هيك عم يحكي انه بده يفوت على الحمام ومعه بنت ومكلبشة بايده. شوف هالحديث الرائع. انا شفت هلا اطفالي عم يشوفوا الفيديو، فاخذت التاب منهم، فحبيت اني اصور هذا الفيديو، وبتمنى الكل يشاركوا للاهالي. انتبه على هذا الحديث، انا عم يعلمهم انه عم تسرق. شايفين؟ كتير جميل، كتير محتوى رائع للاطفال. الصراحة وترني كتير. انا اول مرة بصور هيك فيديو، فبس حبيت يشوفوه الاهالي. اسمه انصاري وطوبة مكلبشين في الشارع. يا مغامرين، هيا بنا الى التواليت. يلا. لا حبايبي، التواليت مبروك، بقطع ايدي، اشرب لي انا. طب شلون بدي فوت؟ نحن قلنا لهم انه يوم كامل. دور لي على سكين او منشار او اي شيء. طب احسري، جبت فكرة. يا مغامرين، اذا بتحبوا هيك اشياء اليوم يحطوا like. ما حطوا like، انت ليش ما حطيت like انت؟ تفضل تفضل عشان يشجعون حط like. ابوسك. يحبوا هيك شيء. شو يلي بدنا نحبه؟ ما فهمنا. اشياء تجارب كثيرة بتحبوها ان شاء الله. فيا مغامرين، رح نحط هلا نحن نطش الكاميرا لانه بدي اروح على تواليت جد، بس ما لا افك الكلبشه، رح خلي ايدها برا وانا فوت لجوا. كيفك؟ شو كيفك؟ ما بتنفك. شوف كيف اثنين بيعيشوا مع بعض بغرفة النوم اذا كانوا ايديهم مقيدين. جميل، جميل جدا. يلا هيا بنا يا سيدي. هنا هنا، هذا التخت احلى. هذا ولادي، هذا ولادي. والله العظيم مريحة كثير حبايبي. انا بضل واقف هيك يا مغامرين. صراحة كتير محتوى وقح، ماشي، كتير محتوى مستفز، والأطفال ما عارفين عشان عم يشوفوا، بس لأنه عم يشوفوا ألوانه وعم يشوفوا حركاته مستمرة وبحكيهم مغامرين ومستفز كتير. انت يعني، انت لو اني اشوفك بالواقع كان حديث اخر. يعني تخيل انه انا هلا بالصدفة اكتشف اولادي عم يشوفوا هيك محتوى فاشل وهابط، هابط مثلك.